انا اول مره عملت فيها دايت كان عندي 16 سنه، كنت 72 كيلو عايزه اخس. رحت للدكتور دايت مشاني على الكيميكال دايت. بعد فتره وقفت طبعا اني ما قدرتش اكمل، بقيت 92 كيلو. وهنا ابتدت رحلتي مع الزياده في الوزن والسيلف ايمج. فكره ان انا بنت عندي 16 سنه 92 كيلو بيتقال لي دايما يا بكبوزه يا تختخ. كل اللي حواليا عشان بيحبوني بيوضحوا لي ان انا لازم اخس، لا اما وزني ده هيقف عائق بين ان انا ارتبط او ان انا اشتغل. ده طبعا اثر جدا على ثقتي بنفسي وخلاني ابقى داخله في مرحله انا مش عايزه اخس، لا هو انا لازم اخس عشان اقدر اعيش حياتي واجيت اكسبتد باي ذات سايستي. ومن هنا ابتدت رحلتي ل10 سنين انا ما بعملش حاجه غير ان انا بروح لدكاتره دايت، اعمل دايتس، العب رياضه، اخد ادويه كتير جدا واعمل اجهزه وجلسات وحاجات كتير، وبفضل ماشيه على البروسيس دي لفتره، وباجي ات سام بوينت وبحس اني انا مش قادره امشي على الدايت اللي كلها حرمان، فبوقف، برجع ازيد مره ونص لاني طبعا ما كنتش باكل خالص، فبرجع اكل كل حاجه كنت محرومه منها. وفضلت كده 10 years of my life لغايه وانا داخله على 27. ساعتها طلعت حاجه اسمها جراحات السمنه، وجراحات السمنه ساعتها كانت حاجه مخيفه وكريتيكال، ومين المجنون اللي يعمل مخاطره زي دي ويخاطر بحياته. وهنا جت اللحظه اللي حسيت فيها طب ما يمكن هو ده الحل. انا ل10 سنين عملت كل حاجه ممكن تتعمل، ورغم كده اتس نوت وركينج لاني انا مش قادره افطر بيضه واتعشى كوبايه زي بيتي. بس يمكن لما انا اعمل العمليه دي معدتي ساعتها تبقى صغيره قوي ومش هجوع، فهقدر ساعتها امشي على الدايتس اللي الدكاتره بيكتبوها لي، ومن هنا اقدر بقى اخس واعيش حياتي. قررت ان انا اعمل عمليه اسمها عمليه التدبيس. بعد 10 ايام من العمليه انا كنت في رعايه مركزه. الدكتور عمل خطأ طبي ادى الى قطع طولي في جدار المعده. That's it. انا مش هقدر احكي تفاصيل عن الفتره دي وبالذات اول سنتين لان هي كانت صعبه جدا، بس كل اللي اقدر اقوله لكم ان انا الدكاتره كانوا شايفين ان انا مش هسرفايف اول 48 ساعه في الرعايه المركزه. لما عدى عليا شهر وكنت لسه عايشه سموني المعجزه. برغم كل اللي حصل، برغم ان انا اول مره اتسمح لي اشرب كان بعد 21 يوم 5 سم سوائل كل ساعه، وبالرغم من ان انا اول مره اتسمح لي اكل كان بعد 75 يوم 50 سم كل ساعه ونص، لان في كل ده انا ما خسيتش غير 10 كيلو. بس هنا ما كانش فارق معايا لاول مره ازيد ولا اخس، لان انا اكتشفت ان اهم حاجه ممكن الواحد يهتم بيها في حياته ان انت تبقى صحتك كويسه. لو انت صحتك الجسديه والنفسيه كويسه انت تقدر تعمل اي حاجه وتعوض اي حاجه، لكن لو انت مش بصحتك انت مش هتعرف توصل اي حاجه. وهنا اختلفت وجهه نظري للحياه، وعرفت قد ايه احنا مخدوعين، قد ايه احنا بنشرط على نفسنا انا هحبك وهحترمك وهبقى واثق من نفسي لما ابقى بالوزن المعين، لما يبقى عندي العربيه معينه، لما اكسب البطوله المعينه. بس الحقيقه ان ده كله اتس فيك، لان كل الحاجات دي ملهاش لازمه. الحاجه الوحيده اللي ليها لازمه ان انت تبقى بصحتك. أنا قررت أتكلم في الموضوع ده بعد 6 سنين. معظم الناس اللي في حياتي اللي ما حضروش معايا الموضوع ده ما يعرفوش، لأن أنا ما بقدرش أتكلم فيه خالص، وده علشان أنا عارفة إن الكلام اللي أنا هقوله دلوقتي هيفرق جدا مع أي حد ممكن يكون بيمر بأزمة. لما انا حصل اللي حصل وكنت برجع للدكاتره اقول لهم طيب اوكي، طب ايه مستقبل واحده زيي؟ يعني انا هعيش ازاي؟ كان دايما بيبقى الرد هو انت ليه مش مقدره حالتك؟ انت اللي زيك مش عايشين، المفروض تبقي شاكره انك عايشه، بتسالي على ايه؟ شغل ايه ولا رياضه ايه ولا خروج ايه اللي انت بتفكري هترجعي له امتى ولا لا؟ بس الكلام ده رغم ان انا فاهمه هم ليه كانوا مضطرين يقولوا ان ده الكلام العلمي والتقارير وكل الحالات اللي زي اللي انا بتقارن بيها كانت بتقول لنا الايحاء ده، بس انا اللي خرجني من اللي انا فيه هو ان انا ما كنتش بسمع لحد. وهنا كنت داخله في مرحله what can I do to get myself out of here؟ اعمل ايه علشان اخرج من اللي انا فيه ده؟ فقررت انا المفروض اعمل ايه؟ المفروض اكل اكل صحي؟ لا، هو انا مش بس هاكل اكل صحي، انا هدرس التغذيه. ومش درست بس التغذيه بشكل عام، انا خدت كورسز في كلينيكال نيوتريشن، سبورتس نيوتريشن، ويت مانجمنت، كل حاجه ليها علاقه بالايتنج ديس اوردر والانتويتيف ايتنج. وبعديها كنت عندي التشالنج بتاع ان انا طبعا صحتي النفسيه اتاثرت جدا بسبب اللي حصل لي، وبسبب طبعا الهيستوري بتاعي اللي وصلني اصلا للمرحله دي. وهنا جه ان انا اوكي انا هدرس ارشاد نفسي وهعالج نفسي، واتعلمت ان انا هضحي باي حاجه وباي حد يقف بيني وبان انا اخرج من المرحله اللي انا فيها.
وكان اخر تشالنج بالنسبه لي ان انا هاو فيزيكلي اقدر ارجع انسانه طبيعيه، ازاي ارجع ابقى قويه. كل الدكاتره بتقولي ان انا المفروض انسى بقى الرياضه والحاجات الكبيره دي واقف عند فكره المشي واليوجا والحاجات البسيطه بسبب وضعي الجسدي. فانا طبعا ما اقتنعتش بالكلام ده، وانا قررت ان انا هعمل لنفسي اعاده تاهيل، تاخد سنه تاخد سنتين، انا ما يفرقش معايا. المهم ان انا هفضل اتمرن ضعف اي حد بصحته ما بيتمرن، لغايه لما هوصل لمرحله ان انا لو حد شافني لا يمكن يتخيل ان انا ممكن اكون واحده كنت بحتاج ناس تحركني، لا هو لا يمكن يتخيل ان انا عندي اي حاجه اصلا. قررت ان انا I wanna share this with people. انا عايزه كل حاجه اتعلمتها اشير it with people. يمكن الكلام اللي هقوله او هوصله لحد ده يخليه ما يحصلوش اللي حصل لي. ومن هنا جت فكره ان انا ابقى يوتيوبر وكل الحاجات اللي انا بعملها على السوشيال ميديا خلال السنين اللي فاتوا. اللي انا عايزه اقوله لكم ان انا ما بقولكش الموضوع سهل وهتصحى بكره هتخف وهتلاقي نفسك كويس. انا بقالي 6 سنين بشتغل على نفسي، 6 سنين ما فقدتش الامل، اتحسنت بالظبط من سنه ونص. كل الناس اللي في حياتي، في حد ممكن يعرف ايه اللي انا كنت بمر بيه السنين اللي فاتوا؟ لا. رفضت ان الناس تشوفني كحد مريض، وانا رفضت اصلا ان انا اعيش حياه ان انا مريضه. وعلشان كده لا يمكن اي حد يشوفني، كل الناس بتشوفني ديانا بوزيتيف، ديانا سعيده، ديانا شخص هابي جدا. محدش يعرف ايه التشالنج الجسديه او النفسيه اللي انا بمر بيها كل يوم. بس انا قررت ان دي مش هتبقى حياتي، ومش دي الطريقه اللي الناس هتبص لي بيها. انا لو حد بص لي مش هيبص لي عشان انا صعبانه عليه او they feel bad for me. الناس هتبص لي because I inspire them, because I give them hope. and here I am. فلكل شخص ممكن يكون بيمر بوقت صعب دلوقتي، احب اقول لكم ان انا I'm here for you, reach out for me. ما بقولكش الموضوع هيعدي في يوم وليلة، بس خلي عندك ما يكفي من حب لنفسك واحترامك لنفسك، وما تسمعش كلام اي حد سلبي، وما تسمعش كلام اي حد يشككك في نفسك، لان هو ده اللي هيخرجك من اللي انت فيه. لو حبيتوا نفسكم كفايه هتحب نفسك دلوقتي، مش تحب نفسك اللي هحبك لما يبقى في بوزيشن معين، وهحترم نفسي لما ارتبط بشخص معين. لو انت دلوقتي اتعلمت ازاي تحب نفسك وتحترمها، هتقدر تخرج من ايا كان الحاجه اللي انت فيها، لان انت عارف انت تستاهل انك تتعب عشان نفسك، تستاهل انك تضحي بناس او بحاجات انت كنت فاكر ان هم مهمين، بس هم دلوقتي بقوا بيقفوا بينك وبين نجاحك. فحبوا نفسكم، انتوا تستاهلوا ان انتوا تعيشوا سعداء وتعيشوا حاسين ان انتوا كويسين وبصحتكم. ولاي حد يكون بيمر بتجربه صعبه دلوقتي، بتمنى لكم الصبر وقوه العزيمه وقوه الاراده والتحمل اللي تخرجكم من التجربه دي منتصرين. ولما هيجي لكم حد دلوقتي يقول لك انسى انك ترجع كويس، وانسى انك ترجع بصحتك، وانسى ان البيزنس بتاعك يرجع، هتقول له انت غلط، انت بس ما سمعتش عن المعجزه. ده انا عيان.